تاع الكباش يزيدوا حتى الغلا تاع اللحم وبوزلوف ودواره. يا عجبت ربي، قلنا الموالين طماعين d'origine، انتم البواشه والجواجين خذاكم حمار الليل ولا وش بيكم؟ بعد يا عجبت ربي بوزلوف اللي كان يدير 80,000 ولا يدير 250، والدواره اللي كانت تدير 100 وما على باليش شحال شوية و50 ولا تدير تحت 350 ما تشريهاش. ودواره وحدها ما كان لا غرنوق لا كبده لا حتى حاجة. الكبده اللي قالت لهم سكتوا كامل هي الكبده 700,000. علاه حرام عليكم، زوالي شهار ما يقدرش يشري كبش تحرموه تاني مزلي الدواره والكبده شوية يفرح ولادو ويعيد. لا تربحكم ان شاء الله تاكلوهم مرض ان شاء الله يا ربي، غير على جال هذا الطمع نتاعكم احشموا. واللي ثاني خلاص c'est bon زادت بلوكات لي مخي تاع الصح، دخلت للدار ما نشوفش الطريق. سكالوب عنده يومين برك، يومين برك كان 76,000.